Sold? Yes, sir. Is the mission accomplished? Yes, it was. Did you follow the orders? Yes, Obergruppenführer, as we all do. Indeed. We all do. في عام 1945 انتهت الحرب العالمية الثانية بفوز أمريكا ودول الحلفاء وإسقاطهم لبرلين من جهة ورميهم لقنابل هيروشيما وناغازاكي على اليابان من جهة أخرى، وهذا الحدث كون الحاضر اللي احنا نعيشه الآن، واللي الولايات المتحدة الأمريكية فيه هي القوة العظمى على هذا الكوكب. General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations. ولكن ماذا لو هتلر ودول المحور فازوا على الحلفاء؟ ماذا لو اليابان ما استسلمت تحت القنابل النووية؟ ما سيحدث يا صديقي هو أن العالم سينقسم إلى الإمبراطورية اليابانية من جهة والرايخ النازي العظيم من جهة أخرى، وأي دولة عرفتها في حياتك ستكون تحت حكم إحدى هذين القوتين. هذا ما حدث في رواية The Man in the High Castle اللي كتبها لنا الكاتب العظيم فيليب ديك عام 1962، وقدمت من إنتاج أمازون برايم عام 2015. One nation under rule divided with liberty and justice. فيليب كي ديك هو كاتب خيال علمي أمريكي عبقري، تحولت كثير من قصصه إلى أفلام ومسلسلات. عندك مثلا بليد رانر، توتال ريكول، وماينوريتي ريبورت، بالإضافة للمسلسل الرهيب اللي انبنى على رواياته القصيرة إلكتريك دريمز. الدراما السياسية اللي طورها فرانك سبوتنز من روايات فيليب كي ديك أصبحت الأعلى مشاهدة من إنتاجات أمازون. ساهم في نجاحها أداءات ممثلين صاعدين لكنهم نجوم بأداءاتهم، مثل الجميلة أليكسا دافالوس اللي عطتنا دور جوليانا اللي تعيش تحت حكم الإمبراطورية اليابانية، والشاب المبدع لوك كلاين تانك في دور جو بليك اللي يعيش تحت حكم الرايخ النازي، وما ننسى العريق تاغاوا هيريوكي اللي عطانا دور وزير تجارة ياباني رائع، بالإضافة للدور الأكثر إقناعا واللي أقنعني شخصيا إني أنا أكمل The Man in the High Castle، اوبرغروبنفيورر جون سميث روفس سي، واللي يمثل من أكثر من 30 سنة، واستغربت إنه ما عنده بطولات كثير، لكن اكتشفت إنه أداءاته في الأدوار المساعدة ساهمت في نجاح أفلام ومسلسلات كثير، ودوره هنا كقائد في الجيش الألماني أعتقد إنه أحد أهم عوامل نجاح The Man in the High Castle. Now we have a better world. There are those who seek to drag us all backward. You have a problem with beating a man to death? No, Obergruppenführer. Good. And do as you're told. ولكن مع هذا كله ما زال حتما علي الإجابة على السؤال الكوني: ليش؟ ليش؟ فاغوم. الفكرة أصلا رهيبة، لكن الحبكة الغامضة مثيرة جدا. في أشرطة فيديو ممنوعة يظهر فيها 99999. Take this. What is this? It's a new film. There's something different about this one. Different how? الانترو حق المسلسل رائع، أشبهه بانترو جيم اوف ثرونز. تظهر لك فيه خريطة الولايات المتحدة بعد الاحتلال، بالإضافة لرمزيات رهيبة تدخلك للجو العام للمسلسل، بالإضافة إلى قدرة صناع المسلسل على تجسيد شخصيات سياسية حقيقية مثل الفيوهرر إيدولف هتلر والأوبرست جروبنفيوهرر هيدرا وأمير وأميرة اليابان وغيرهم، ناهيك عن الجهد المبذول في تقديم هذه الشخصيات. في The Man in the High Castle الياباني يتكلم ياباني والألماني يتكلم ألماني، وتقدر تلاحظ بسهولة الفروقات بين الثقافات الثلاثة، ما في الرخص الهوليوودي المعتاد. They all speak in English and the rest is on our imagination. بدأ في 2015 وإلى الآن ما انتهى، نزل منه إلى الآن 3 مواسم، كل موسم 10 حلقات، يعني باختصار عندك 30 حلقة ممتعة تقدر تروح تبدأ فيها. موجود على أمازون برايم، وترشح وفاز بجوائز كثير منها الإيميز، وأغلبها كانت للسينما
السينماتوغرافرز وصناع المؤثرات البصرية الرهيبين اللي قدموا لنا الولايات المتحدة تحت الاحتلال بشكل مقنع جدا. من الآخر يا صديقي، The Man in the High Castle بعيد كل البعد عن بيكي بلايندرز أو ناركوس أو مسلسلات الجريمة بشكل عام. عندك هنا تحفة درامية سياسية أحداثها بتسير على سكيل الأرض كلها، أحزاب سياسية ومعارضة وجاسوسية وغيرها. من الآخر The Man in the High Castle أنا أعتبره تحفة مظلومة إعلاميا تستحق وقت كل فيلم. Volksgenossen, Sie sind hier zusammengekommen, Gerechtigkeit einzufordern. معلومة صغيرة يا صديقي، الأمريكان يتحسسوا من أي شيء له علاقة بالنازية رغم أنه ماضي سحيق ورغم أنه هذه منتجات درامية. صليب معكوف، تحية نازية. تخيل أنه أمازون لما نزل المسلسل وبدأت توزع بوستراتها في شوارع نيويورك، حاكم الولاية أمر بإزالتها كلها. أمريكانا. عشان تعرف يا صديقي انه العقول المصدية موجودة في كل مكان، فانت كمان لا تخلي مخك يصدي وروح اتفرج اعمال زي هذه تمتعك بصريا، بالاضافة انك تقول لي على اي مسلسل تبغى تشوف له حلقة فيلمر تي في الشهور القادمة وتكون فيلمر. ما هي كيمياء يعني. Have you seen the guy who did not subscribe yet? My heart tells me he's a good man. My head says we should take him out in the woods, interrogate him and shoot him in the fucking face. I'm asking for your counsel. What would you do? I like. والله